Pas de panique. الطاكسي ماشي ماشي، يبداو الخلايا في وسط الغاشي، القراب بالمدافع. الطاكسي ماشي ماشي، يبداو الخلايا في وسط الغاشي، القراب بالمدافع. كمل بذيك النية، pas de panique، دوك تتبدل العقلية. Pas de panique، كمل بذيك النية، pas de panique، دوك تتبدل العقلية. Pas de panique. السلام عليكم. السلام عليكم. انت اخويا؟ مروان. مروان. Oui خويا. أهلا وسهلا بكم مستمعينا في كل مكان، نرحب بكم في برنامجكم الأسبوعي بحث في فائدة العائلات. أول صرخة من سيدة جاتنا اليوم وهي مقلقة بزاف على وليدها خرج عنده يومين وكان. وين تروح وليدي؟ وين تروح؟ نوصلوا هذا برك ومن بعد وراكي مقلقة بزاف على وليدك. منير عمره 13 سنة وهو يعني شعره طويل شوية ولابس قمجة à carreaux حمراء، قمجة حمراء à carreaux وسروال جين ازرق. شوف صباطك وليدي، تشوف صباطك هذا انت اللي راهم يهضروا عليك في الراديو. في الراديو ها قول قدم لهم وليدي. وليدي هربت ولا سرقوك ولا؟ شفت لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بعد هربت من الدار. اهدر معاه وليدي. بعد هربت من الدار. اهدر وليدي، لا راك ساكت. كش ما درت ولا؟ علاه هربت من الدار. هذا كش ما دار. كش ما دار. واش نقول لك مدام الصيغة، هو كي جا خارج من الدار ما على باليش انا الصيغة والذهب داهم معاه. حتى كي خرجت باش عرفت بلي ما صبتش الصياغة والذهب اللي في الدار، بصح معليش ربي يسمح. انا ياو pas de panique. انا وليدي دوك نديك la police. لا لا عمي ما تدينيش، الله يسترك عمي، قول له عمي ما يدينيش. لا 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 عمي لا ما تدينيش. لا سرق لا سرق والله. وين نديوها؟ هيا وين نديوها؟ كيما نديوهاش la police وين نديوها؟ روح سبك حطني و ها؟ روح سبك حطني راني غاصب. واش معنى انت؟ 5 juillet. هاك عمي هاك. واش هو؟ هبط. غاليين هذو. غاليين والله غاليين. شفته. اسمح لي تشوف دقيقة. يعني انت خلي ما ضربوش ما ضربوش. يسرق في الذهب وديك تقول ما ضربوش. ما ضربوش. اسمع دوكا، اسمع انا نهضر معاك، انا دوك ندي la police وتجي معايا وتشد. لا لا عمي ما تدينيش الله يسترك. ما نديكش. وين نديوك؟ وين نديوك؟ Commissariat. لا لا عمي قلنا وين تسكن، قلنا وين تسكن نديوك اسيدي. هاي قلنا وين تسكن. ما تدينيش للدار. ها؟ تدينيش للدار. غالي ذهب. غالي بزاف. شفت. اسمع هذا هو الذهب الكل سرقته ولا مازالك واحد اخرين؟ كاين مازال واحد اخرين. مازال. وين؟ عند صاحبي. عند صاحبي. تما l'affaire كبيرة عندك. Affaire كبيرة وطفل صغير ولازم نديو ال commissariat. لا خويا دوك نحطك في 5 juillet. خويا مع بعضنا ال commissariat. نروحوا لل commissariat. ليه نروح لل commissariat؟ الذهب مسروق وحكموك تايا بالذهب. ها؟ وحكموك بالذهب. لا normal. لا كيف normal؟ انت خدام taxieur على ولادك ثاني. Panique. انا نقول لك صح ندي الذهب هذا نعطيك شوية. انا ما نديش، انا نروح ال commissariat. انا ما نديش الحرام. ندي شوية. ما نديش الحرام والله، ما ندي الحرام والله، ما نديش ال commissariat. انا قلت لك نديو ال commissariat وانا نقول لك ما نديش يا سيدي. هيا اهبط اخويا، هاك الحق تهبط. اهبط الله يسترك، اهبط خليني انا ندبر راسي معاك. نروحوا مع بعضنا parce que هزينا مع بعضنا. اي اهبط انا ندبر راسي معاك يا سيدي. نروح معاك ال commissariat، انا ال commissariat باش نهبط. نروح معاك ال commissariat باش نهبط. ولا بالسيف. ماشي بالسيف. اهبط اخويا، اهبط سيدي. السيد ركب معنا. لا اهبط اهبط اخويا. ما نهبطش اهبط. ما نهبطش اخويا، لازم نروحوا لل commissariat. هاك دي هذه وروح. ما عنديش اخويا، نروحوا لل commissariat. Ça va هكذا. اهبط وليدي، روح وين تحب، روح روح راك libre. وين يروح معنا ال commissariat. ريح، سكر عليه سكر عليه. ماشي هو سكر عليه، روح روح سكر عليه، روح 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 روح. وين هم الاخرين لقاو الكشفين؟ روح شوف. يا هي في القرنية. وين نخدم ال portable هذا ما والو. ولا بدا. الواحة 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 الواحة. انت تليفون راه شافو. واش كيفاه؟ رجع التليفون. اروح اروح. وين؟ صار كيما. وش هو؟ بس هذا بصح كا. التليفون. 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 تعرفوا اللي دخل كيش ما دخل حتى واحد. دخل واحد ولا دخل واحد قال التليفون تاعي ما خدمونيش. التليفون التليفون. ما ديتش انايا. التليفون اللي نهضر معاك. ما ديتوش. يا التليفون. ما ديروه ما ديتوش. Pas de panique. عيط la police. عيط la police. ماشي التليفون اللي كنت داير ولا ما كنت داير هذاك ولا. نجيبوك من جنب. ما تحرك منه، ما تحركش منه حتى تحط التليفون. والله ما ديتوها. والله ما ديتو، والله ما ديتو. عيط عيط la police، عيط. شفت ال portable. يا والله كيجيبو ما تعيط. نديرو فيك plaisir واسمو. اسمع والله ما ديتو، والله ما ديتو انايا. والله ما ديتو انا، والله ما ديتو انايا. كاين واحد كيف لابس كيف لابس؟ كاين قاعد مع هذاك اللي يخدم ما تهضرش بيدك، ما تهضرش. كان قاعد معاه. ما توسخش بينها. شوف هات لنا التليفون. والله ما ديتو، والصمة ما ديتو. اسمع والصمة الجاية ما ديتو. اسمع هات التليفون. ما ديتوش. ما نقولوا حتى واحد. ما ديتوش والله ما ديتوش، والله ما ديتو. يا والله ما ديتو. ما ديتو لواحد. ما ديتو حتى لواحد، واحد ما ديتو، والله واحد ما ديتوش. والله خلاص 3 سنين على بالك. ما بيش والله ما ديتو واحد. هات بدا جبتو برك. والله ما ديتو، والله ما ديتو واحد. والله ما ديتو واحد. والله ما ديتو واحد، والله ما ديتو واحد، والله ما ديتو واحد. ال portable هذاك اللي جيت جبته صباح خدمناه لك هاو داه السيد. ما ديتو، والله ما ديتو، والله ما ديتو، والله ما ديتو انايا، والله ما ديتو انايا، والله الصمام ما ديتو انايا. ال portable كدا والله ما ديتو انايا، والله ما ديتو انايا. شكون اللي داه؟ يا هو pas de panique. هذا ال briquet تاعك. والله ما ديتو انايا، والله ما ديتو انايا. زيد فهمك. دوك هي تعيط لصاحبك هذا اللي لا والله ما نعرفو سيدي، راه ما نعرفو. علاش نعيطوا la police؟ عيطوا على la police، عيطوا على la police، دوك عيطوا على روحك. عيطوا la police normal. عيطوا على والله ما ديتو، والله ما ديتو. والله ما ديتو. ما ديتوش، والله ما ديتوش. ما ديتوش. ما ديتوش. راك شاركت في كاميرا. يا pas de panique. كاميرا منصوبة وانت غافل بالك تتهول، خليك عاقل. الكاميرا منصوبة وانت يا غافل بالك تتهون، خليك عاقل pas de panique، كمل بذيك النية pas de panique، تتبدل العقلية pas de panique، كمل بذيك النية pas de panique، تتبدل العقلية.